خويا، اختي، بغيتي تضيع فلوس، تمشيش الامور بحال هكاك. كتجيني 2000 درهم. خويا، اختي، فاش كنبغيو نانستاليو واحد l'installation اللي هي PPV، عندنا واحد البلايك، واحد les panneaux، واحد ال système بغينا نحطوه، كنجيو شو كنحطو؟ عبثا، غير كنقولوا حكا غادي نديرو 10 كيلو، غادي نديرو 5 كيلو، صافي دير دوز دوز l'installation ديالك. Non، الناس علاش حطوا واحد l'investissement كبير في هاد les logiciels هادو؟ حيت هادي شنو هي؟ شنو عندنا هنايا؟ عندنا simulation، محاكاة للواقع. كتحاكي الواقع ديالك باش كتعرف les résultats اللي عندك. Après ديك الساعة كتختار le système ديالك، لانه l'étude كتعطيك هادشي، تختار ال système اللي يخدم ليك. كتعرف les pertes عندك، كتعرف ال rendement اللي يكون عندك، كتعرف la production تاع l'énergie اللي غادي تكون عندك في العام، كتعرف وكتعرف وكتعرف بزاف ديال الامور. انا ما يمكنش غادي تجي par exemple وغتقول انا un système حكا كتجيني 2000 درهم، راجي نحط système ديال 10 كيلو، ندير ليه coffret، صافي راه باين. لا، ما تمشيش الامور بحال هكاك.